عمال مسقط الصامدين، تحية لكل من حضر مساندا مدافعا منخرطا في هموم أبناء شعبنا. اليوم مسقط تضرب موعد مع التاريخ في معركة باسم شعب بين الخير جديدة، باسم شعب القطر التونسي، باسم شعوب العالم. الناس هذه راهي مش من فراغ كانوا نقولوا تضرب موعد مع التاريخ، لأنه التاريخ مبني على صراع من أجل افتكاك واسترجاع في الواقع الحقوق المسلوبة والمنهوبة. هذه قوانين شفتوها جايرة ما تنجم كان تدفع في اتجاه مزيد من النهب والسلب لثروات بلادنا ومخدراتها والسقط على جهود عمالنا. الناس هذه همها الربح، تكديس الربح، ولو أدى الأمر إلى إشهار السلاح في وجه عمال بسطاء يبحثوا على حقوقهم، يطالبوا بحقوقهم. الاجتماع هذا والنقيصة كما كانت الناس تتحدث كونه ما كانش وسائل الإعلام هو للفضح للتسهيل. ليش؟ لأنه الجماهير تعشق الحقيقة، باش ما ننخدعوش لازم نقولوا الحقيقة، باش احنا زادا نتصداو إلى موجات التشويه والإرباك. احنا نشوفوا يوميا كيفاش البوليس يعني يربط فينا، البوليس يحاول يهرسل فينا باش ننثنيو على المطالب نتاعنا، باش ما نخدعوش ونقولوا الحقيقة ونصارحوا أنفسنا. رانا في وضع نتاع صراع ضد هجمة رأس المال المحتدة واللي ما زالت تواصل باش تحتد إذا كان نحن سكتنا، وإذا كان خلينا المجال كما قال عبد الناصر مفتوح قدامنا. ثم الناس باش تقدم ماكينة إعلامية كبيرة في جديدة وفي خارج جديدة وفي وسائل الإعلام أنها قضية مصفات، وهذاك علاش أنا ابتدأت أن نتكلم أنها قضية مصفات باش تولي محل تجاذب سياسي. فلتكن محل تجاذب سياسي. أنتم يا سادة صناع القرار السياسي والخيارات الاقتصادية والاجتماعية اللاوطنية ولا شعبية، نحن سنتصارع معكم، مش باش نزاحموا معكم فقط. هذوما ما همش خدامة اجبد ليك اجبد ليا، لأنه أنت إذا كانت تتصور روحك اجبد ليك باش تربح منهم، أنا اجبد لي ما عندي ما نربح منهم، أنا واحد منهم وما نجم كان نكون في صلبهم ومعاهم ديما. خليه صراع في كل المستويات، صراع سياسي نعم، صراع حقوقي نعم، صراع مطلبي نقابي نعم. وهنا نحب نوضح مسألة كما قالوا راهو خيال المحامين والا القضاة صواب يديكم مش كيف كذلك النقابيين. وبالمناسبة نحيي الاتحاد المحلي للشغل وعلى رأسه خونا يزيد السوداني اللي الناس الكل تعرف فيه والناس تفرز، وهذه لحظة فرز باش تعرف شكون الصديق وشكون العدو وشكون اللي يوميا يناور ويخاتل ويخادع باش يقضي مصالحه ويتعدى على حساب عرق الخدام، على حساب لقمة العامل والفلاح المفقر والطالب المعطل عن العمل أو مشروع معطل عن العمل. ومعنا برشا ناس هنا طلبة معطلين عن العمل، معنا برشا منظمات اللي هي تكافح بالفعل، هيك على سمت كفاح، راهو مش صدفة. ونشكرهم هالشبيبة هذه الكل لأنها ما تنجم كان نبنيو وعي عمالي، وعي شبابي، وعي بقضايا المرأة إلا إذا كان بنينا على أساس الحقوق متاع أبناء شعبنا. خلينا نقولها معناها صراحة ونعنوها. اليوم المحطة هذه هي محطة فرز، هي محطة صراع طبقي بامتياز من هالشعب هذا اللي تحدثت على مكوناته، اللي هالسياسات هذه وسياسات الوكالة وتنفيذ يعني أجندات الاستعمار بكل الأشكال وفي البلاد هذه ما نجموش نقبلوا بها ومش ممكن نقبلوا بها، ويزلنا نتصرفوا لها. قل لي في البداية شنو نجم نعمل.
انا نقترح انه نخرجوا ملصقات ونحاولوا بما اوتينا معناها باش نعملوا ملصقات نعرفوا بالقضيه نتاعنا يوميا للخدامه الساعه اللي معانا في الجديده باش يحسوا بالوضعيه هذه، باش يعرفوا اللي الماكينه نتاع راس المال راهي ما ترحمش، لانه هذا استغلال للانسان لجهد الانسان. احنا نبيعوا في الحياه نتاعنا مقابل انه باش نحيا غدوه باش ننتج له هو الثروه. وين العداله؟ وين العداله؟ بقوانين جايه تمكن اذا كان الناس طالبت حقوقها يغلق المؤسسه ويعاود يغلقها ويعاود. تعرفوا شنو اللي قاعد يقع؟ انه يساوم فينا بالكروشنا، انه يساوم فينا بالتجويع. هذه قوانين نتاع تجويع الشعب هذا. الشعب هذا راهو ما ينجمش يفصل بالعمل، والعمل هو شرف الانسان، الحقوق الماديه والمعنويه والكرامه. وقت بناء مصانع على ارضهم، وقت بناء يعني منشآت اقتصاديه ومنشآت معناها في جميع المستويات والاصناف، لهنا رانا ما نجموش نسقطوا على الحقوق هذه، ما نجموش نوخروا تالي. نقترح انه نوسعوا من نطاق الاعلام بالوسائل المتاحه لنا، و يعني نعمل الملصقات هذه. لما لا يصدر بيان يوزع في جديده باسم العمال لهنا نتاع مصفات، باسم الرابطه، باسم المنظمات اللي حضرت، باسم الاحزاب اللي حضرت، وخلاها تكون معركه متكامله بجميع القوى التقدميه المناضله اللي ما تنجم كان تنخرط في هموم شعبها، تنجم كان تقدم لقدام. عطيت زوز مقترحات. تاريخ جديده راهو تاريخ معروف. من هنا تاريخ معروف. من هنا وليس بعيد عن الجديدة، يعني ثم شهداء استشهدوا في 3 جانفي 1984 من دخول الجديدة. احنا عارفين شهيد في انتفاضة الخبز تعرفوها. ولا من هنا مرة شكري بالعيد أيضا، والناس تعرف اعتصام 78 زوج شهداء، والناس تعرف انه اعتصام الريكي اعتصام اللي 128 يوم، وتعرف المعركة الكلاب الشهيرة وقت اللي 80 عاملة وعامل يتصدوا لهجمة البوليس اللي كانت معاهم، يعني 60 بوليس وحشاكم 12 كلب واسرهم هما والكلاب نتاعهم، وهدايا ما هو ما نطولش عليكم. القضية واضحة، الخط النضالي واضح، الخط المهادن واضح، الخط اللي ما ينجم كان يراوغ ولا يتغطى يلزمه يوضح باش الناس تعرف قداش من خطوة باش نمشي وقداش باش نرسم آفاق، ويعني على قدر معناها الإمكانيات المتاحة ونجموا نطوروا فيها. ندعو العمال واحنا مع بعضنا انه بعد كل محطة تتقيم، وانا استفدت برشا من الدروس مع سمير والخيان العمال هنا، انه كل بعد محطة تتقيم يشوفوا الايجابيات ويشوفوا سلبياتها ويحاولوا يطوروا الاداء نتاعهم. شكرا للحضور، شكرا لعمال المستقبل.